السلام عليكم خواتاتي خوتي، كي دايرين؟ بخير؟ سنة سعيدة عليكم، تدخل عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة والهنا وراحة البال يا ربي. الله يسهل عليكم كاملين وعلينا كاملين يا ربي. اليوم غنشارك معكم البسطيله ان شاء الله. يعني الطياب راني طيبته ما شاركتوش معكم، ولكن فاش غنصايبها غنشاركها معكم. الدجاج ها هو طيب، اللوز ها هو تو مطحون صايب، البيض هذاك البصله ومع البيض ها هما. ايوا الزيت هو اللي كنديروا الزيت. المهم كلها باش كيخدمها. الزبدة غنخليها حتى الاخر، وان شاء الله بقاو معايا كما نوريكم كما غادي نفرشوا. دهنتها هي دهنتها بالزبده طاوه، وغندير الاولى نفرشها لتحت هي الاولى. ها هي تشوفوا ان شاء الله. وقبلوا علينا خوتي وخواتاتي داكشي اللي درتو، ديروا لي تعاليق زوينين. هانتوما كنرش غير بالزيت باش تجينا الورقة مقرمله. ها هي الثانية. ندوروها. سي هاد الورقة عنده واعرة الصراحة، زوين. واللي بغاتها تمشي راه كاين في الحي الحسني مولاها اللي كيصايبها في الحي الحسني. عرفتي راه كتبقى واخا ديرها في الثلاجة كتبقى زوين. كيقول سميتو البهجة، تيقولوا ليه البهجة في الحي الحسني. ايوا انتم خواتاتي خوتي، وسمحوا لينا اللي ما حاضرينش معانا، يسمحوا لينا. رشوها بالزيت باش تدخل الفران تجينا طايبه مزيان. هما راه كنوجدو فيهم جوج، ها هاد الاولى وهاد الثانية. الزوينات ديالي، وتعاونوا معايا. انا غبرت عليكم وانتم بقيتو كاع سولتو عليا، غير صونيو عليا ودقوا عليا باش نفيق. راني نعست اخواتاتي، لكن نعسني المرض، مابقاش مرضت ومبقاتش عندي الخاطر. هانتوما غادي ندير البيض والبصله هما الاولين. انا كنخدم غير بيديا، ما ندير حتى حاجة، كيعجبني نخدم بيديا باش كنعرف اش حطيت شنو قاديت. قادوها هكا شوية باش ما هذه هي الاولى. الدجاج كنفرقش بالورقة باش ما تجيناش الورقة، ما تجيناش الورقة كثيرة فيها. كندير البصله مع داكشي اللي كنديرو من التحت مع البيض. باش تجينا عامرة. واللي بانت لكم شي حاجة، الا بانت لكم شي حاجة يعني هذا كبير ولا شي حاجة فرتكوه هكا. وباش نزيدوه الزبيده غير هكا شوية شوية، حيت كلها غتذوب هادي. وراه منسم طيب وكلشي لي، غير انا ما درتش معكم المقادير في الاول. اما القرية كلها دايرة بحال النصيب عادي ديالنا اللي نصايبوه. دابا غندير اللوز، وخليكم معايا دابا كما كتشوفوا هي عمرنا. هادو راه ماشي ما جاونيش كبار بزاف، يعني اللوز راه منسماه بمزهر وبالقرفه وشوية ديال السكر، نديرها له سنيده باش نسمتو. هادي غنديرها مربع، شفتيها كيفاش غتجي. هادي اللي كتجي مربعه راه كتجي ساهله صراحة. دوك الجنيبات تخشاو هكا بشوية، ومن بعد حنا غنعاودو تاني. ها شفتيها؟ كنت مديزه غادا بوحده بوحده، ما الاولى من الاول باش تجينا مزيان، باش ما تجيش فيها. هي كيفاش جات المربع، ولكن مازال غادي نزيدوها، نعاود نزيدها الورقة الاخرى. ها هي حتى هي كنصايبو فيها صافي، هي حتى هي مدهونه قاده. ها هي غادي حتى هي باش ما نكثروش الورقة بزاف. غادي نصوبوهم وغادي ندخلوهم الفرن، وملي غادي نخرجوهم غادي نوريكم كيفاش الشكل ديالهم نصايبوهم.